نرحب بالشاعرة العربية الأستاذة وفاء دلة، شاعرة عربية من سوريا من محافظة حماة مدينة السليمانية. كتبت الشعر منذ أواسط الثمانينات، وكانت من المساهمين بفعالية في الحركة الثقافية والأدبية والشعرية لجيل التسعينات. طبعا نحن إن شاء الله سعيدين جدا في لقائك في معرض السليمانية الدولي للكتاب في دورته الخامسة، وفي هذا اللقاء الشيق من الشعر الذي كنت تحضرين له منذ أسابيع. فيا مرحبا، تفضلي، أهلا وسهلا بك. أنا بدي أتشكر أول شيء الدكتور واصف على الدعوة الكريمة، وبدي أتشكر كل أهالي السليمانية لأني بشوق يعني كبير للقائكم. هلا أنا كتبت قصيدة تحليلي لمدينة السليمانية ودخلت بعض الكلمات الكردية، بس إذا أخطأت لا تضحكوا علي. مدينة السليمانية وأنا في حضرة أشار نحوي جل نار، وكهمسة الأنسام قد دار الحوار. بخيره تبكي بخيره تبني، فقال مرحبا، ثم أردف قائلا تخليكي جيكي، فأجبته من مينيش هروا، لأن في قصائدي نكهة عندليبكم كريم كابان وحسن زيراك، وشاعرة الجمال جنرال إبراهيم خضر، وشاعرة الجمال جنرال إبراهيم خضر من خلقي سليمانية. وشكرا. هلا بدنا نتعاطف شوي مع الشهداء اللي في غزة، ونبدأ قصيدة للشهداء. أنتم معي؟ نعم تفضلي. تسامى وحن إليه النشيد، ونادته أرض فلبى الشهيد، وجادت عليه السماء ورودا، وهبت إلى خافقيه الوعود. تحزم قبل الزفاف بدرع، فزاد على النار نورا يقيد، وخط لأم كتاب الوداع، سطورا يخط سناها الوريد، سطورا تضيء بعتم الليالي، فتهدي إلى الحق لا تحيد. كأن الحياة قميص رماه، ليحظى بطعم الحياة وليد، تضيق على حبه الأغنيات، ويسعى إليه زفاف وعيد، وتسعى الزهور لقبس سناه، وينبع من راحتيه النشيد، ويبقى عصيا على الوصف دوما، وفي جنب ربي سيبقى الشهيد. نعم. سنقرأ لدمشق أيضا، حبيبتنا دمشق. قصائد، في قصائد للشوق أو قصائد غزلية، أو مثلا ما القصائد في هذا الكتاب؟ نقرأ، يعني أنا بحس إنه هون بحب العمودي. نعم. التوأمان. وتسألني الجل نار دمشق، إلى أين تنتمي؟ إلى سنديان الندى وانهمار الشذا من أعالي الجبال، أم من الأغنيات التي بللت غيمة الشعر في جنة للخيال؟
وأصمت. عيناي تستعذبان الرحيل بغابات أطيافها. قلت سيدتي، كلما كنت أدنو إلي أرى طائرا في السماوات يتلو نشيدي، وحين أعود أرتب بالياسمين المهفهف شعري وأرسم من سوسن الكلمات ملامح ثغري. إني ارتميت كظل وراءك، كانت خطايا تسافر فوق أديمك، سيدة الضوء والشعر والفاتنات. دمشق أحبك، كم كنت نشوانة في الصباحات حين أسرح شعر القصيدة تحت نسائم قاسيون، وحين أعود لأملأ من شجر الغوطتين سلال جنوني. ياهن أراني أغمض من نشوة في الفؤاد رموش عيوني. ياهن كم أنا نساءة، ياه كم أنا نساءة، فالطيور التي حملت دمعة من نواظر بغداد قد رسمت فوق خد دمشق الأسى. والنخيل الذي قد تيبس فيه الرطب صار يبكي له في حقول دمشق العنب. ياهن كم أنا مربكة، فالمآذن في الجامع الأموي تصلي لدمعة بغداد، تصلي لدمعة غزة والقدس وفلسطين بشكل عام، وتصلي لدمعة دمشق أيضا. أنا يكون لمنجزل مثل قلبي أن يحلق بي بين ليل وليل وريح وريح، علني أستريح. أنا محض مجنونة، أنا محض مجنونة باثنتين، دمشق وبغداد، إطلالتا سنديان وبوابتا حلم، نوره منذ بدء الخليقة مفتاح هذا الزمان. فدعونا نصلي معا لبغداد حين ستبعث مزدانة بالأمان، ودعونا نضمد أوجاعها بحنين دمشق لأنهما توأمان. قول شي غزل؟ يعني إذا في وحدة مو مشكلة، يعني فيها غزلية فيها، أو إذا في أدبية، يعني القصائد اللي كتبتيها أنت مو قومية، يعني حلوة غزل. الحرة رسولة الإدهاش، الحرة في النبض وفي اللغة الزرقاء وفي الحب أنا. الحرة في النبض وفي اللغة الزرقاء وفي الحب أنا. أكتب إيقاع حياتي بشغاف النار. حروفي وجع صوفي وقصيدة ولعي، موج سري وعقيق وزنابق سوداء. من شاهد ألطاف محاري سينام على باب البحر لينتظر خروج القمر الوردي من الماء. إني مذ أعلنت جلال الإدهاش وأطلقت عصافير التيه لتأخذ كوكبها بيني، أدركت بأن العالم قاب جنونين من اللذة مني. هل أبتكر من الغيهب أسراب نصوصي أم أحشد كل العنب المقتول ليقرأ ظني؟ إني سأحاور أطياف النسر وأتباع الجمر وموسيقى الخمر لتتبع شرري. إني
إني بفضاء من فوضى الإلهام وموسيقى، إني بفضاء من فوضى الإلهام وبياض من تأويل بياض الحال. أعيد صياغة مزمور الناجين من الطوفان وأعلن اليازة ناري. يا سيد روحي وأنا سيدة الأرض، أنادي أن لا إلائي ولا حول ولا قوة إلا أن تخضع لسرير اللذة وكبريائي. يا مرحبا. نسوي وحدة، أقرأ وحدة أخرى. وحدة خفيفة بس. إيه غزل قول. إيه. رزاز الجمر، كأنه انقطع الصوت. رزاز الجمر كي أهمس غزل، مع أنه ما وقت الغزل بس راح نقول لكم غزل، جاي من بلد نزار قباني لازم نقول غزل. كي أحمس في أذنيك اصعد شأني، واحمل في روع زهورك ناري، فأنا لا أرغب لا الأرض وما يشبهها أن تسمعني فيك. ينابيعي تشتاق إليك وسر عقيقي، فاصعد كي تمطر تلك الغيمة ذهبا، فاصعد كي تمطر تلك الغيمة ذهبا يا أول حرف في تهليل صراخ الأول. ها قمرا في الحيرة صرت الآن أنا، وغناؤك حولي يوقظ أشتات الشهوة في أنحائي. فاصعد بحدائق كالأسطورة تروى من ماء الكوثر. كم أشتاق لما يعصف فيك وينأى قربي، فأنا أسرج في الوردة إشعاع العطر وحلمي، فأنا أسرج في الوردة إشعاع العطر وحلمي، أتهيأ في المعنى الأجمل وطنا للدفء وآيات لحنان لم يولد بعد. أنا مذ ودعتك بالنار المغسولة بالقبلات وبالأسرار، خلعت علي حريقك، فاصعد للتكوين الثاني. إني أحصي النور وأمسك ما يتبقى من هذياني. لن أخفو إلا بنشيدك وهو يمسد جسدي، لن أستيقظ إلا برذاذ يخطف في تلك اللهفة مرجاني. شكرا. نشكر الشاعرة العربية السورية وفاء دلة على هذه الأمسية الشعرية الشيقة.